خويا صغير قعدني من الصبح وقال اريد اشتري سكوتر كهربائي. قلت له بس انا عندي شغل الظهر وخاف نتاخر كلش. قال لا ما نتاخر، بسرعة نرجع. قلت له شكلك اليوم راح تتعبني، يلا امشي والله كريم. هذا الفائز بالمقطع السابق، وهذا المقطع سحب على ايفون بدون اي شرط، بس يكون انت مسوي like ومتابعة وتكتب اي تعليق. وهنا وصلنا سوق الشورجه وكانت العالم كلها معزله. وهنا حكيت اخوي وقلت له تعال شوف لي هاي الدراجة الزرقاء جديد حلوه. ظل يباوع عليها من فوق ومن جوا، طلعت الدراجة مو حلوة ما تعجبني. يعني بربكم كلها جمال ومو حلوه. وهنا قلت له شوف لي هاي الدراجة زيرونه ايش قد حلوه. قلت له ترى هاي كلش حلوة ولا تتعب. ظل يباوع عليها من فوق من جوا، ظل يكض بيها منا منا شباب، يقول لي مو حلوة هاي الدراجة وما عجبتني. وهنا طبينا اشهر فرع بالشورجه اللي هو مال الالعاب. وهنا قلت له شوف هذا البوت على شكل جداحه كلش حلو. قال لي ما اريد عمي تضحك علي واشر لي فوق. وهنا حاكيت الويد وقلت له نزل لي هاي الفوق شنو هاي. جاب هاي الخشبة ونزلها من فوق، قال لي تفضل حبيبي. اخذت المنتج وطيت لاخوي، قال لي ايه هو هذا اللي اريده. وهنا قلت له كابتن خليه له بعلاقة لان كلش مستعجلين. وهنا فتح له العلاقة وخلاه له بالعلاقة وطاه لاخوي. طلعت الفلوس من جيبه وطيتهن للويد وكان سعره 105,000. والله جيبه جيبه. شنو هذا؟ شنو هذا خذاه اخوي؟ شنو هذا؟ والله؟ نابور. ايه. حتى نشوف بالقمر. شنو السالفة؟ تشوف بالقمر هذا تريد؟ ولا كان القمر.